ازيكم عاملين ايه؟ تعالوا مع بعض النهارده نعمل الوردة الحلوة السهلة دي. وردة جميلة جدا بالكروشيه، مش هتاخد وقت، يعني يمكن كمان متاخدش اكتر من 5 دقايق. تعالوا مع بعض نبتدي الفيديو على طول. بس قبل ما نبتدي الفيديو بفكركم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكوا كل الفيديوهات الجديدة اول باول. النهارده انا هعمل الوردة باللون ده، هيبقى معايا ابرة 3.5. كل اللي هنعمله ان احنا هنبتدي على طول نعمل دايرة سحرية، تمام، وابتدي اكونها. بقى معايا الدايرة، هبتدي ارتفع 2 وبعدين اعمل عمود بلفة، وبعدين اعمل سلسلتين وادخل بمنزلقة جوه الدايرة. تمام، عايزة اوريكم بقى حاجة. شايفين؟ انا هقرب بس دي كده. شايفين الشكل ده كده شكل البتلة بتاعتنا، وهما في الوردة 5 بتلات. فكل اللي هنعمله ان احنا هنكرر تاني اللي احنا عملناه ده. تمام، هنعمل ايه؟ البتلة بتتعمل ازاي؟ انا برتفع سلسلتين، بعمل عمود بلفة، برتفع سلسلتين وادخل بمنزلقة جوه الدايرة عشان اقفل البتلة بتاعتي. كده عملنا بتلتين. اول ما نحس ان الخيط ده بيتوه مننا ابتدي اشد واضيق دايرة شوية، بس ما ضيقهاش قوي بحيث ان انا اعرف اشتغل. انا كده خلصت بتلتين. نعمل التالتة، نرتفع سلسلتين، عمود بلفة جوه الدايرة السحرية، ونعمل سلسلتين وندخل جوه الدايرة ونعمل منزلقة. اول ما نحس ان الشغل ابتدى معانا يقفل على المكان اللي انا شغالة فيه، اطلع كده بالابرة وابتدي ان انا اشدهم. اخد بالي الاول دي، تمام، ابعدها كده وابتدي ابعد شوية البتلات بتاعتي والزقها في بعض. هيبقى عندي مساحة كبيرة اشتغل فيها. احنا عملنا 3. تعالوا نعمل كمان الاتنين اللي فاضلين. سلسلتين، عمود بلفة جوه الدايرة السحرية، سلسلتين ومنزلقة جوه الدايرة. اخر واحدة معانا اشد شوية، بقى عندي مساحة اشتغل فيها. ابتدي اعمل سلسلتين، عمود بلفة جوه الدايرة السحرية، واخر حاجة سلسلتين وادخل جوه الدايرة واخد منزلقة. تمام، وده كده منظر الوردة بتاعتي. كل اللي هعمله ان انا هبتدي اقص الخيط بتاعي، اسيب مسافة صغيرة. تمام، ممكن كده مثلا بحيث ان اعرف انضف الشغل بتاعي. اسحب الابرة بتاعتي وابتدي، شايفين الجزء اللي هو كان بتاع الدايرة السحرية، في اتجاه ما الخيط طالع ابتدي اشد كويس جدا، والاقي انه الوردة بتاعتي اتكونت. شايفين شكلها حلو قوي ازاي؟ كل اللي هعمله ان انا ببتدي اخبي الخيوط دي تبقى من ورا، تمام، ومن قدام كده مش واضح او مش باين اي حاجة. تمام، وممكن اعمل عقدة كده لمجرد ان انا بأمن انه الوردة ما تفتحش معايا تاني. كده خلصنا الجزء الاول في الوردة، وتعالوا نعمل الجزء التاني اللي انا وريتهولكم في اول الفيديو، اللي هو هيميز الوردة بتاعتي اللي هي الدورية دي. ودي مش محتاجة غير الخيط، مش محتاجة الابرة خالص. فتعالوا نبتدي على طول. انا هعملها باللون الاصفر، وكل اللي بنعمله ان احنا بنلف، نعمل حلقة. تمام، كأننا هنعمل العقدة بتاع البداية بتاع الكروشيه، ولكن بنكمل ازاي؟ شايفين؟ انا بعد ما عملت الحلقة دي الطرف القصير بيبقى من فوق، هبتدي ادخله من تحت كده، تمام، واطلعه تاني. انا عندي الخيط اهو، انا عملت حلقة
والطرف القصير من فوق. الطرف القصير ده انا بعمل كده عشان ادخله جوه الدايرة كأني هعمل العقدة العادية خالص بتاعتي، تمام، اللي هي العقدة العادية. بس بدل ما بكمل واقفلها، كل اللي بعمله ان انا ببتدي افضل الف اللي هو الطرف القصير ده طالع داخل من الدايرة اللي انا عاملاها، تمام. الف 5 مرات 10 مرات على حسب ما انا عايزة السمك بتاع الجزء الوسطي في الدورية، تمام. انا تقريبا كده عملت 5 أو 6 مرات. انا مش عايزاها كبيرة قوي لان الوردة اصلا صغننة. بعد ما خلصت هبتدي امسك الطرفين واشد كده. شايفين الشكل ده؟ هو ده الشكل اللي هيتحط في نص الدورية. فكل اللي انا هعمله انه في هنا مساحة، وبرضه هسيب مساحة من هنا وابتدي اقص، تمام. ويبقى انا كده خلصت الجزء التاني وعايزين نوصلهم ببعض. يلا بينا على طول. ودلوقتي كل اللي هنعمله ان احنا هنجيب ابرة التنظيف بتاعتنا، وهنبتدي نجيب طرف من الطرفين بتاع احنا عندنا طرفين للجزء اللي احنا عملناه. هنبتدي نجيب طرف منهم وندخله في ابرة التنظيف، تمام كده. وكل اللي هنعمله ان احنا هنيجي عند الجزء الاوسط بتاع الوردة بتاعتنا او المكان اللي قفلنا منه الدايرة السحرية، ونبتدي ندخل ابرة التنظيف، بس ما نشدش جامد قوي، ونطلع الابرة بتاع التنظيف. ويبقى احنا كده عملنا اول جزء ودخلنا اول جزء لغاية المكان اللي احنا عملنا فيه الشكل الاوسط للوردة. دلوقتي كل اللي هنعمله ان احنا بقى عندنا الطرف التاني، هبتدي ان انا ابرمه برضو وادخله جوه ابرة التنظيف. الحمد لله دخلنا الخيط في ابرة التنظيف. وكل اللي هعمله ان انا في نفس المكان اللي دخلت فيه الجزء الاولاني هبتدي ادخل فيه الجزء التاني. بس هي الفكرة كلها ان انا ما شدش جامد، لانه انا مدخله الطرفين في نفس الجهة، ولكن عشان دي قلبوزة او تختوخة شوية، فهتلاقوا ان هي يعني مش سهل ان هي تطلع، تمام. بس انا بشد لغاية ما احس ان انا شكل الوردة كده تمام، وابتدي ان انا من ورا اعمل عقدة كويسة كده. عايزين نعمل عقدة تاني، تمام. مش عايزين خلاص، انا ممكن اعمل عقدة تاني. بس كده. وكل اللي هعمله ان انا هبتدي انضف الخيوط دي. انا عايزه اوريكم بس اللي انا كنت عاملاها دي كده. خلاص الوردة بتاعتي خلصت. لو حبيت اقصر الخيوط او حاجة مفيش مشكلة، بس هي كده الوردة شكلها جميل وكيوت، ومش هتاخد منكم فعلا 5 دقايق. زي ما انتوا شايفين انا كل اللي عملته ان انا قصيت الخيوط وحطيت لها زي المعدن اللي بيتعمل بيه الاكسسوارز دي، عارفينها، لمجرد ان انا اعملهم كأنهم زي بوكيه صغير او كده، تمام. فهنا انا ممكن اعمل نفس الموضوع ان انا اضيف دي معاهم. وممكن كمان يتعمل بيهم افكار كتير، زي فكرة ان انا ممكن لو عندي توكة ما عليهاش حاجة ابتدي الزق دول عليهم بالطول كده، هيبقى شكلهم حلو قوي وكيوت، واقدر اعملهم للاطفال على اساس اللبس اللي هم لابسينه. لو مثلا البناويت لابسين فساتين هيبقى عليهم الحاجات دي حلوة جدا. ده كده كان فيديو النهارده، ودي كده كانت وردة النهارده. اتمنى الفيديو يكون عجبكم والوردة تكون سهلة عليكم. لو في اي كومنتات اكتبولي تحت. لو حابين نتعلم حاجة جديدة معينة برضو اكتبولي في الكومنتات. ما تنسوش اللايك لو الفيديو عجبكم، وما تنسوش في اخر الفيديو تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله.